المغرب. تفاصيل قضية تحرش واغتصاب. هزت الوسط التعليمي منظر عام لمدينة الدار البيضاء. أرشيفية تواصل محكمة الاستئناف بمدينة الدار البيضاء المغربية الأسبوع المقبل النظر في قضية هزة الوسط التعليمي بعد اتهام أستاذ لمادة اللغة الفرنسية في مؤسسة خصوصية بالتحرش بتلميذات واغتصابهن. وقال موقع هسبريس المغربي إن القضية تفجرت بعد وعكة صحية أصيبت بها إحدى التلميذات، فتم نقلها من طرف أسرتها إلى أحد الأطباء الذي اكتشف أن الابنة فاقدة للعذرية لتنطلق عملية الاستفسار والبحث عن الجاني الواقف وراء هذا الفعل. ونقل هسبريس عن المحامية مريم مستقام عن هيئة المحامين بالدار البيضاء قولها: إن الشخص الذي وجهت إليه أصابع الاتهام في هذه الواقعة هو أستاذ محبوب وسط مؤسسة خصوصية كان يشرف على مادة اللغة الفرنسية. وأضافت أن الأستاذ المذكور كان حاضراً في حياة التلاميذ بشكل كبير، الأمر الذي سهل عليه عملية استدراج هؤلاء التلميذات القاصرات. وأوردت عضو دفاع التلميذات وفق ما حكته المشتكيات أن الأستاذ المذكور كان ينفذ عملية الاستدراج من داخل القسم، مشيرة إلى أنه كانت له صلاحيات كبيرة في المؤسسة ويقوم باصطحابهن في جلسات بالمقاهي والسينما. وأكدت المحامية أن أستاذ اللغة الفرنسية كان يستأجر شقة قريبة من المؤسسة التي يشتغل بها حتى يسهل عليه جلب الضحايا إليها. وأشارت مستقام إلى أن 4 تلميذات تقدمن بشكاوى بعد تفجر هذه القضية، مبرزة أن عدد ضحاياه لا يقتصر على المشتكيات ال4 بل قد يتجاوزه بكثير، على اعتبار أن هؤلاء الضحايا تحدثن عن تعرض أخريات للممارسات نفسها، غير أن خوفهن من الحديث واللجوء إلى القضاء حال دون الكشف عن ذلك. وكشف هسبريس أن أستاذ اللغة الفرنسية وجهت له تهمة اغتصاب قاصرات يقل عمرهن عن 18 عاماً ممن له سلطة عليهن، واغتصابهن بالاستعانة بأشخاص آخرين وهتك العرض وإعداد وكر للدعارة.